سامي، عندنا تليفون. مرحبا. من عند كاتب عام نقابة التلفزة التونسية، سي محمد سعيدي. أهلا وسهلا، عنده ما يحكي معك. سي محمد تفضل. أهلا بك، أهلا بك. مرحبا سي محمد. مرحبا سي سامي. والله أنا كنت نسمع في الكلام هذا كله سي سامي، مع احترامنا سي سامي، أما كاكتيس شعار اللي كنت حكيت قلت كاكتيس على برا راهو شعار نفتخروا به وما زلنا نقولوا فيه كلمة كاكتيس على برا. لأنه بالنسبة لي أنا كل ما بني على باطل فهو باطل، وكاكتيس من أولها كانت باطل. علاش باطل؟ أنت تقول لي أسست الشركة سنة 2002، سنة 2003 خذيت عقد في آخر قرار بأمر رئاسي لم ينشر ب5 مليارات وشوية. لا لا، بشوية بشوية بشوية، سامحني اخويا، سامحني. ساعة انت علاش نقزت؟ انا اسست شركة كاكتوس سنة 2002، وبعد 2002 عملت عقد مع التلفزة التونسية ب 200 ألف دينار. ما فهمتش علاش هذاك ديما تطفيوه، معناتها تنقزوا مباشرة الواحد. باهي سامحني، لا عاد سامحني، وتقول لي بأمر رئاسي، ايش معناتها بأمر رئاسي؟ معناتها أنا كلمت بن علي قلت له كلم، ما فهمتش معناتها. كلمت بن علي، طرابلسي كلم بن علي. اي وشكون وينو الأمر الرئاسي؟ فما أمر مع شو؟ موجود أمر رئاسي سري ولم ينشر. ايش معناتها امر رئاسي سري؟ ما فهمتش معناتها. لا فسر لي انا باش نفهم. لأن تدخل من رئيس المخلوع كان مباشرة في كل العقود اللي انتم عملتوها مقابل الفلوس، مقابل. يا سي محمد سامحني، اذا كان هو سي محمد لم ينشر، انت كيفاش عرفت اللي هو موجود؟ احنا نعرفوا المعلومات اللي موجودة في التلفزيون. عاد نعرفوا مش معقول هكا يا سي محمد. سي محمد خلينا نحكيو في عقد اخر قرار. سي محمد، سي محمد خلينا نحكيو في عقد اخر قرار. انا باش نشوفوا معناتها انا راني فاهم موقفك وماذا بيا لو كان انا لا سي محمد ما تقوليش انت تعرف ونعرف، خلينا نحكيو بصفة موضوعية. حتى احنا نحبوا نعرفوا يا خو بخاطرك. هذايا اخر قرار برنامج تبيع فيه كاكتوس التلفزة التونسية ب 87 الف دينار، باش نبداو واضحين ب 87 تقريبا. سامحني؟ ب 94 تقريبا. لا لا ب 87 الف دينار، وهاو الكونتراتوات تهبط على ال site نتاع الشمس ب 87 الف دينار. البرنامج هذايا شنو كان يتكلف؟ كانوا يتحطوا فيه، وانت تعرف سي محمد ماكش باش تقول عكس هذايا. التلفزة التونسية تشري برامج كما قلت لك انا، مثال مدائن الشرق تشري بمليار و750 اللي هو ما نقولوها يضحك، اللي فما منوعات تباعت ب 70 و80 مليون وكذا. سامحني سي محمد، خليني نكمل عايشك من فضلك. سي محمد كما سمعتك اسمعني عايشك سي محمد. معناتها انا لا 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 هاني قلت لك فما منوعات تباعت ب 80 مليون، منوعات تباعت ب 90 مليون. معناتها انا ال contrat نتاعي هذا اللي عملته مع التلفزة التونسية باش بعت يمكن ويقال وانه احسن برنامج في تاريخ التلفزة التونسية ب 87 الف دينار، ويتحطوا ويخرجوا منهم معناتها بين 30 و40 مليون في كل حلقة ربح، ومعاهم كرهبه معناتها من بعديك تزادت، ونخلصوا حقوق بث من برا وكذا. انا ما نفهمش علاش هل ترى البرنامج كيما هكايا شنو هما les critères اللي تاخذ بهم التلفزة التونسية البرامج؟ علاش برنامج ناجح كيما هكايا بسعر، سامحني، بسعر معقول واكثر من معقول، علاش تحب التلفزة التونسية ترفضه؟ مع العلم واني انا كنت باتصال مع التلفزة التونسية فيما يخص البرنامج هذايا من قبل ما يدخل الشخص هذايا يدخل في كاكتوس، وكان وبعث لهم بيتا. سامحني الشخص هذايا هو اللي كان الشخص المؤثر اللي كان يعمل العقود. سامحني تقول لي انت شركة، علاش ما تاسستش شركة اخرى بخلاف الشركة هذه؟ فهمتكش. علاش مع الشركة هذه فقط؟ ما فهمتكش، سامحني. الشركة التلفزة التونسية كانت اي شخص كان ياخذ الفلوس هذوما، سامحني، نتاع 52 حلقة ب 5 مليارات ونص، كان ينجم يعمل نفس ال produit، يمكن ما نقولش احسن. والله هاو فما شكون خذا اكثر، وانا ثبت لك par A plus B اللي فما شكون خذا اكثر، واعطيني شنو هي البرامج، وانت تو هاك نقيب، وانا هاني خرجت منها التلفزة سي محمد، انا هاني خرجت منها التلفزة، ماني انا كنت سرطان نتاع التلفزة. وينهم البرامج؟ وينو الانتاج؟ وينو البرامج؟ وينو الانتاج؟ سامي، وينو الانتاج؟ سامي سامحني يا سي محمد، سي محمد الامكانيات اللي توفرت. قلت لك انت. شنو هي الامكانيات؟ انا نخدم ب 87 مليون اللي خذيتهم من عندكم. سي محمد، الامكانيات نخدم انا ب 87 مليون نتاع ال contrat نتاعي هما اللي خدمت بهم انا. لا مش صحيح، 87 مليون باش تعمل بهم هذايا كله. سي محمد، النقطة هذه سامي دقيقة بربي سامي. مالا انا غالب، باش حابني نقول لك مانيش بالعاني، ما عملتهم 87 مليون وانا je défie quiconque à prouver le contraire. شو انا اليوم يا سي محمد يعيشك، النقطة هذه حكينا فيها، تنجمش تحكي لنا على المسألة نتاع كيفاش كاكتوس استغلت matériel التلفزة و personnel التلفزة؟ احكي لنا شنو هي الحكاية اللي نسمعوا فيها برشا هذه. استغلت personnel التلفزة، اذا كان الحافلة كاملة موجودة عند شركة كاكتيس الليل النهار موجودة عندها، فما matériel تهز ليلا نهارا. تفضل تفضل تفضل. خلي يوصل. تفضل تفضل. بدون حتى وثائق. اللوما انت تعرف شنو اللوما؟ تهزت، اتشرات جديده، مشات للكاكتيس وقعدت غادي حتى للثوره. اللوما هذه لا موجودة لا في document، لا موجودة في حتى اي سيدي اللي هي موجودة عندك خويا. بارك الله فيك سي محمد. اي هاو باش نجاوبوه. ميرسي سي محمد. الارشيف نتاع التلفزة يتهز بامر من مدير معين، مصحح مدير معين. ماني جاوبت عليه عاد الارشيف انا بالطبيعة. سي محمد يعطيك الصحة سي محمد. ما تعلقوش. لا مانيش نعلقوا، ما نعلقوا على حد سامي، ما نعلقوا على حد. خليني نجاوبوا على زوز نقاط. اولا يقول ال car نتاع التلفزة موجودة ليلا نهارا في الاستوديو نتاع كاكتوس، علاش نخرج نحوس بها انا من بعد الخدمه؟ ما ال car نتاع التلفزة تجي كان نهار اللي عندنا التصوير، واحنا عندنا التصوير 3 مرات في الجمعة، donc تجي في 3 مرات هذوك نتاع الاسبوع. ال car نتاع التلفزة يظهر لي انا وضحت وفهمت اللي راهو التعامل هذايا معمول به. مثال التلفزة التونسية ما عندهاش les droits نتاع باش تعدي ال coupe de Tunisie، عطات c'est pas راهو كلمة بوبلاش ماهيش موجودة في الميدان نتاعنا، عطات ال car، عطاتها لا اله الا الله، التلفزة التونسية عطات ال car لحنبعل باش صورت بها ال coupe، et en contrepartie vu que التلفزة التونسية ما خذتش ال droit نتاع ال coupe، elle a pris عدات ال coupe. حفلات روتانا في كارتاج كيف تجي روتانا، التلفزة التونسية ما عندهاش الحقوق البث نتاع روتانا، فتعطي لروتانا ال car باش تصور بها حفلات روتانا الكل، en contrepartie هي عندها حق باش تبث. واضح سي محمد. التعامل مع ال car، سمعت الرد نتاع سامي الفهري بال car هذايا موجود. خلي سامحني دقيقة، وانا سي خلينا نكملوا سي محمد. انا على اول ما بديت نخدم بال car، ال car انا خدمت مع منتج واحد اخر وهو ياخذ في ال car نتاع التلفزة برشا انتاجات في انتاج مشترك، ال car تجي وهذايا معمول به. وسي محمد في العقد اللي عندي انا مع التلفزة التونسية انا مانيش مطالب باش نخلص العباد اللي تجي تخدم معايا، انا نخلص فيهم على راسي وعيني. والعباد وانت تعرف سي محمد اللي العباد تتضارب في التلفزة تحب تخدم في كاكتوس، اللي الاخوان الصحفيين والزملاء الكل يتضاربوا يحبوا يجيو يخدموا في كاكتوس، فهمتني؟ وراس خويا سي محمد. خليه يتكلم سي محمد. لا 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 لا، انا مش كل الناس يتضاربوا، برشا ناس ما تحبش تخدم في كاكتيس. والله انا ما في علميش، والله انا ما في علميش، الناس الكل تحب تخدم معايا. توا بعد 14 جانفي ما بارك الله فيك سي محمد، بارك الله فيك.